Since the beginning of the war in Syria, a huge number of refugees have been escaping or fleeing their countries due to the violence and insecurity in Syria. When they first arrived in Lebanon, they carried a budget that allowed them to rent modest homes. But after a while, they became incapable of renting these houses, which forced them to reside into poorly shaped tents or camping sites. Over here, we found a camping site for these refugees, and as you can see, they are enduring poor life conditions. Basically, now we're going to show you the inside of the camp. We are going to shoot an interview with one of the refugees to explain to you the poor life conditions they are enduring. Assalamu alaikum. Over here we have the bathroom. As you can see, these are the types of bathroom they are using, which are very unhealthy and dangerous for children and the surrounding environment. هاي الدورة وروايح الطريق وكم عملنا مشاكل مع اللبنانيين بيمروا بشم الروايح يوميا مشاكل شوفت عينك شو بدنا نعمل؟ ان شاء الله بعدين نعمل. Let's take a look around the camp. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شريف مجلس اللبناني للدراسة. أهلا وسهلا. عم انت من وين من سوريا؟ والله من منطقة بابا عمر. الوضع والله أوضاع زفت. حسن شوي ولا عم تزيد؟ كل واحد يقول لك في تحسين ما في تحسين، كله خوف عم يحكوا. كله خطا من النظام. خوف من الموت ومن هالذل. ما في تحسين منهم. كل واحد بده يطب جخوير ويطب. نحن نعرف انه صاير الاوضاع بسوريا وفي حرب واوضاع بتتدهور شوي. شو السبب الرئيسي اللي خلاك تترك سوريا وتجي لهون؟ يا أخي بدنا ننام ما عاد نقدر ننام. بدنا ناكل ما عاد في أكل، شرب ما عاد في شرب. تطلع من برات الغرفة للغرفة الثانية ما عاد في أمان. ما عاد تعرف الصديق من العدو. عم بيكونش الدمار بسوريا؟ والله تركته ما بعرف شيء عنه. دمر ما تدمر ما بعرف شيء. من اي حدود فترة؟ بحدود عرسان. واجهتوا شي مشاكل على الطريق انتم جايين؟ والله الضرب من هون على اليمين وعلى اليسار، الله فرقها 24 ساعة. حدا تعدى عليكم؟ تعدي ما حد تعدى، على وقف. حواجز يعني. حواجز. وقد صار لك انت هون بلبنان؟ والله حوالي 5 أشهر. اول ما وصلت على لبنان لهلا كيف ملاقي الوضع بهالمخيمات يعني؟ والله مخيمات زفت يا أخي. اذا فيك تحكي لنا اكثر عن الوضع بيكون يعني مي ضعيف كثير عنا، مي للشرب. النظافة ما في نظافة. حمامات زفت ما في حمامات. دبان كثير، الصراصير ذابحتنا، الأفاعي كل الليل بيطلعوا من هون ويفوتوا من هون. انت برايك هذا السبب الحشرات والافاعي وين عم بيجي؟ شو السبب طبعا اللي عم بيجي؟ بسبب المجارير اللي حوالينا والجوار تبع تواليتها. ان شاء الله رب نحن فايتين بمشروع كرمال نركب حمامات ونعمل شبكه صرف صحي تركيب خزانات مي. وان شاء الله يعني باذن الله انه هذه بعتقد برايي هذا المشروع هو حل لكل هالمشكله. اهم شيء هذا تبع المجارير والنظافه. السلام عليكم. وعليكم السلام.
معنا هون الأستاذ حسن طه، هو لبناني مستضيف عيال سورية عنده بالأرض مأجرهم إياهم، أنت مظبوط؟ نعم. طيب أستاذ حسن، أنت المفروض تكون ساكن حدهم دغري تقريبا. ايه تقريبا، ايه نعم هون. فيك تخبرنا إذا عم يصير في مشاكل بينك وبينهم وقد إيه هن صار لهم عندكم هون بالأرض؟ هلا هن كان عندي انا نسبة قليلة، كان عندي حوالي 4 5 يشتغلوا عندي وعند جيراننا، وقت صارت هالاحداث كثروا، صاروا حوالي 100 صار 150، عيالهم يجوا. صاروا عيالا يجوا واجوا كلهم وكثروا ما عاد في الوضع. هلا صار عندنا صار بدنا حمامات، بدنا هلا صرنا حولناها وين؟ عالسية. عالسية عندنا السية بتسقي منها المزروعات الأولى، ما عندها هذا اللي بيرجع لها. صارت هون صارت تصير مشاكل بيني وبين الجيران، قوموا علي لوين جبتون لوين كذا لوين كذا. صار خلاف بيني وبين جيراني وبين أهلي، ما بعرف. يعني هذه هالمشكلة يعني اجت فترة انه حاولت انه بدي اصرفها يعني كرمال هالشيء هذا. لانه ما بقى فيني احملها، يعني جيراني صاروا يضايقوني، صاروا يزعجوني. جيراني عم يتضايقوا يعني كمان هن عم ينضروا مزروعات. بصير في مثل حساسيات بين العيال السورية وجيرانكم؟ يا اخي ما عم اقول لك انه هيدي هي اللي صارت، هيدي هالاشياء صارت تعمل حساسيات بيني وبينهم وبين السوري. لانه لا هالاشياء هيدي شو عم تعمل؟ عم تضر على محاصيلهم، وقت اللي صاروا هن عم ينضروا صاروا يقوموا علي وعليهم، يعني حتى الخلاف صار بيني وبينهم وبيني وبين السوري، يعني ما بقى يشتهوا هالشيء كلياته. برأيك إذا مثلا كيف نحل هذا الموضوع؟ هلا هني بس نشيل الأذى عن هالجيران، وقت اللي نشيل الأذى عنهم، هالصوم أبو يروح على مزروعاتهم، هالهداية، هالزيت، هالكذا، اللي نعمله. وقت اللي هيدي انحلت القضية، ما بقى يشكوا، ما بقى اختلف أنا وياه، لأنه المشكلة انشيلت. نحن المشروع ان شاء الله بدنا نفوت فيه انه هو نركب حمامات وحط خزانات مي ونعمل شبكة صرف صحي. كرمال هذه السوائل اللي عم تنزل على المحاصيل الزراعية تكون صارت ممدودة على الريجارات تبعون البلدية وتنحل أزمة الموجة. يعطيك وإن شاء الله يعني بعد العيد نكون ماشيين بالمشروع. يعطيك الله خير.